الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه والأئمة المحدثين الأجمعين. أما بعد، باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس والعدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. سند الحديث: حدثنا مصداق ناجي علي حفظكم الله وأكرمكم في الدارين. قال: حدثكم مصداقكم فضيلة الشيخ القاضي المفتي محمد تقي عثماني حفظه الله وأكرمه في الدارين، عن والده فضيلة الشيخ فقيه الملة المفتي محمد شفيع رحمه الله تعالى، عن فضيلة الشيخ الإمام أنوار شيخ الكشميري رحمه الله تعالى، عن الشيخ الهند محمود الحسن رحمه الله تعالى. وحاوى به قال فضيلة الشيخ القاضي المفتي محمد تقي عثماني حفظه الله وأكرمه في الدارين، عن فضيلة الشيخ المفتي رشيد أحمد رحمه الله تعالى، عن الشيخ حسين أحمد المدني، عن الشيخ الهند محمود الحسن، عن الشيخين الجليلين الشيخ العلامة محمد القاسم الناطوي والعلامة رشيد أحمد البنغاهي، وهما يرويان العارف بالله الشيخ عبد الغني المجددي، عن مولانا الإمام الحجة الشيخ محمد إسحاق الدهلوي، عن الشيخ عبد العزيز الدهلوي، عن العارف بالله الشيخ ولي الله أحمد بن عبد الرحيم النقشبندي. قال: أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي قال: أخبرنا والد الشيخ إبراهيم الكردي قال: قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال: أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس الشنوي قال: أخبرنا الشيخ محمد بن أحمد الرملي، عن الشيخ زكريا محمد بن أبي يحيى الأنصري قال: قرأت على الشيخ الحافظ الحجة أحمد بن علي بن الحجر الأسقلاني، عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي، عن الشيخ أحمد بن أبي طالب، عن الشيخ السراج الحسين بن المبارك، عن الشيخ عبد الأول بن عيسى الحروي، عن الشيخ عبد الرحمن بن مظفر الداودي، عن الشيخ عبد الله بن محمد السرخسي، عن الشيخ أبي عبد الله محمد يوسف الفربري، عن الإمام الجليل الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن البردزبة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بفيوضهم آمين. قال: حدثنا أحمد بن أشكر قال: حدثنا محمد بن فضيل عن عمرة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أجمعين قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله